Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous mon repas du 15e jour du Ramadan. Qu'Allah pardonne nos péchés. Et dans cette vidéo, je vais préparer des samoussas végétariennes et une recette de recyclage. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delis. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله بغيت نتشارك معكم مائدة الإفطار ديال اليوم ال15 من رمضان. نتمنى الله يغفر لنا ويسمح لنا ويبلغنا العشر الأواخر. وفي هذا الفيديو غادي نحضر بريوات بالخضار وشهوة واحدة أخرى، بقايا الورقة ديال البسطيلة والدجاج. وكما كتشوفوا معايا عندي البريوات ديال الخضار سموسة فيجيتاريان، وعندي الكريمة ديال الكورجيت، لا كريم دو كورجيت، لي شوكيت. بالنسبه للكريمه ديال الكورجيت كنت ديجا حضرتها في القناه، ان شاء الله نحط الرابط في صندوق الوصف. وعندي واحد الشهيوه اللي صاوبت بالبقايا ديال ورقه البسطيله مع الدجاج، لا غوسيت دو ريسيكلاج. وعندي الكريمه ديال لافوكا حتى هي كنت حضرتها في القناه، ان شاء الله نحط الرابط في صندوق الوصف. Pour la crème de courgette et la crème d'avocat, vous allez trouver le lien dans la barre d'infos. أول شي غادي نبدا بها هي سموسة ديال الخضار أو بريوات ديال الخضار، لا سموسة فيجيتاريان. غادي نحتاجو الخضار، البوارو، لو بوارو، الكورجيت، لي كورجيت، الفلافل، لي بوافرون، البصل، لونيون، البصله خضاريه، لونيون اون بوت، والكرومب اولا الملفوف، لو شو بلون، واي خضره توفرت عندكم تقدروا تستعملوها. غادي نحتاجو زيت الزيتون، الويل دوليف، صلصه الصوجا ولا ما توفرتش عندكم ماشي مشكل، لا صوص دو صوجا سي vous avez pas c'est pas grave. غادي نحتاجو الملح، لو سيل، الزيتون، لي زوليف. وبالنسبه للتوابل الاخرى غادي نحتاجو البزار، لو بوافغ، بابريكا، تحميره، الكركم، كركمه. وغادي نحتاجو السكنجبير، الجنجبر، المعدنوس، بيرسي، والهريسه، لا صوص بيكونت. بعد ما قطعت الخضار ديالي كما كتشوفوا معايا، الفلفله والبوارو والكرومب قطعتهم مربعات صغار. جي كوبي اون دي لو بوافرون، لو شو بلون et le poireau. وبالنسبه للجزر مع الكورجيت حكيتهم بالحكاكه الغليظه. جي رابي لي كورجيت et les carottes et aussi l'oignon. والبصله حتى هي حكيتها بالحكاكه الغليظه. خديت واحد المقله درت فيها الزيت فوق النار، dans une poêle j'ai mis l'huile d'olive وغادي نضيف ليها البصله. جو راجوت l'oignon، غندير غير البصله بوحدها مع الملح. جو راجوت aussi le sel وغادي نخليها تشحر باش تطلق ليا الماء ديالها. je vais la laisser mijoter pour avoir son jus. من بعد غادي نضيف الجزر. جو راجوت لي كاروت. بالنسبه للخضر الاخرى اللي نقدروا نضيفوها في هذه الوصفه هذه، نقدروا نضيفوا الفلافل الملونه يعني الاخضر والاحمر، نقدروا نضيفوا البسباس، نقدروا نضيفوا حتى اللفت. on peut rajouter aussi les navets، la fenouil. ومن بعد غادي نضيف الخضره الاخرى اللي هي الكرومب والفلفله والبوارو. جو راجوت لي بوارو، le chou blanc et le poivron. On peut aussi mettre le poivron mixte dans cette recette. غادي نخلط هاد المكونات. je vais bien mélanger les ingrédients. ودائما على عافيه تكون متوسطه. نضيف الزيتون، جو راجوت لي زوليف،
ونضيف التوابل. جو راجوت لي زيبيس. كيما كتشوفوا معايا الكورجيت ما درتوش، يعني غنخليه هو الاخير. نخلط مزيان المكونات حتى تذبل ليا شويه الخضره، يعني ما خصهاش تهرى. نضيف الهريسه. جو راجوت لا صوص بيكونت qui reste bien sûr facultatif. نقدروا نستغناو على الهريسه. ومني ذبلت ليا الخضره ديالي غادي نضيف في الاخير الكورجيت. جو راجوت على فان لي كورجيت. علاش خلينا الكورجيت هو الاخير؟ باش ما يطلقش لينا الماء وتكون عندي الحشوه يعني مليهه. غير يشم شويه ديال الصاد ونطفيو على النار باش تبقى عندنا الخضره ديالنا يعني مازال فيها واحد التقرميشه. il faut pas trop cuire les légumes pour garder le croustillant. ومن بعد نضيف صلصه الصوجا كما قلت لكم، الا توفرت عندكم، ما توفرت ماشي مشكل. جو راجوت على fin la sauce de soja qui reste facultatif. وخديت الشعريه الصينيه، ومن الاحسن تكون ديال الارز حيت ما كتعجنش. طلقتها بشويه ديال الماء، يعني خذ عليها الماء سخون وضفتها للحشوه ديالي. جو راجوت la vermicelle de riz bouillie. Je mélange le tout et je laisse ma garniture refroidir. نخلي الحشوه ديالي تبرد. بعد ما بردت ليا الحشوه غادي نشكلها بريوات. وشدت واحد الخليط باش نسد الورقه اللي هو فرينه بالماء. Je vais former mes triangles ou bien les samoussas. J'ai préparé un mélange pour fermer la feuille, la farine et l'eau. وغادي نشكل البريوات ديالي بحال العاده. هاد الحشوه هادي كتجي لذيذه بزاف، ما فيها لا لحم لا دجاج لا حوت، ومع ذلك كتجي واحد المذاق رائع. صراحه كنتمنى تجربوها. بعد ما ساليت البريوات ديالي نقدر نطيبهم في نفس النهار اولا نحتفظ بهم في المجمد. Je vais garder mes samoussas au congélateur, sinon je peux les préparer le jour même. انا درتهم في واحد الطاوه ديال اللي كتمشي للفران ودهنتهم بالصفر ديال البيض خلطته مع الهريسه. J'ai mélangé le jaune d'œuf avec un peu de sauce piquante. J'ai badigeonné mes samoussas et je vais les enfourner à 180 degrés. غندخلهم الفران على 180 درجه حتى يتحمروا ليا. وكما كتشوفوا معايا البريوات ديال الخضره وجدوا. وندوزو دابا الوصفه الثانيه اللي هي من بقايا الورقه ديال البسطيله والدجاج. ما دوزيام غوسيت سي لا غوسيت دو ريسيكلاج. كما كتشوفوا معايا عندي الدجاج طايب، يعني كيكون شاط عندكم ماشي وصفه واحده اخرى بحال شي طاجين او لا دجاج محمر ولا هذا. انا عندي شاطيه دجاج من طاجين يعني بلا ما يضيع. فرتتو. جي دي ميات دو بولي ديجا كوي. وعندي 2 معالق ديال السكر لو سكر، معلقه ديال القرفه لا كانيل، نص معلقه ديال السكنجبير لو جانجونغ، وعندي المسكه الحره غير شويه لا غوم ارابيك، وعندي 3 ديال البيضات لي زو. والبيض كيبقى على حساب الكميه ديال الدجاج اللي عندكم. وعندي معلقه كبيره ديال الزبده لو بور اللي درتها في واحد المقلاة فوق النار. دون زين بوال جي مي لو بور، ضفت ليه الدجاج. جي راجوتي لي ميات دو بولي
نضيف ليهم السكر والقرفه والسكنجبير. جو راجوت لو سكر، لا كانيل، لو جينجومبر. نضيف المسكه الحره. جو راجوت لا غوم ارابيك. ومن بعد نضيف البيض. جو راجوت لي زو وغنخلط مزيان المكونات حتى يطيب البيض، ونخلي الحشوه ديالي تبرد. جو لاس ما غارنيتور غوفوادير. وهنا عندي الورقه يبسات ليا، يعني بلا ما نرميها قطعتها بالماكينه ديال سباغيتي. الا ما طفراتش عندكم تقدروا تستعملوا غير المقص. j'ai la feuille de brique qui est sec, donc au lieu de la jeter, donc je l'ai coupé avec la machine de spaghetti. Vous pouvez utiliser un ciseau, ou bien si vous avez les restes de feuilles ولا توفرات عندكم يعني الورقه ديال الفستيله كنتو استعملتوها وبقى عندكم البقايا ما ترميوهاش. ومن بعد ضفت ليها الزبده دايبه. جو راجوت لو بور فوندو. غادي نخلط هاد المكونات مزيان. غادي نحاول نلبس هذيك الورقه اللي بسات عندي بالزبده. خديت لي مول ديال البانكيك وغادي نفرش فيهم شويه ديال الورقه. جو في ميتر les feuilles de briques au fond du moule de pancake. ندير غير شويه ما نديرش بزاف وندير الحشوه ديالي. جو في ميتر la garniture que j'ai préparée. ومن بعد نغطيهم بالبقايا ديال الورقه. ما نكثروش بزاف الورقه باش ما تجيناش الورقه كثيره على الحشوه، يعني نحاولوا نقادوهم. ونستمر نفس العمليه. وتقدروا تستعملوا اي حشوه بغيتوها بنفس الطريقه، يعني الحشوه الطون او الحشوه ديال الكفته، غير هو ضروري تكون الحشوه ناشفه. وهاد الحشوه هذه حتى هي نقدروا نستعملوها في شكل اخر، يعني نديرو بحال بسيطلات صغار اولا نديرو بريوات بنفس الحشوه، يعني الاختيار كيبقى لكم. On peut faire la même recette avec des petits pastillas ou bien des triangles, des samoussas. ومن بعد ما ساليت الوصفه ديالي دهنتهم بالصفر ديال البيض مع شويه ديال القطرات ديال الخل ودرتهم في الفران اللي سخنته على 180 درجه. J'ai enfourné ma recette au four à 180 degrés. وكما كتشوفوا معايا هنايا ملي خدات الفورمه ديالها، يعني حيدتها من بالمول وخليتها تكمل الطياب ديالها. Dès que mes petits fours prennent la forme, je vais les enlever du moule et je vais les laisser finir la cuisson. رشيتهم بسكر كلاصي. J'ai saupoudré de sucre glace. وكانوا هادو هما الوصفات ديال اليوم: السموسه والشهيوه ديال بقايا الورقه ديال البسطيله. نتمنى الوصفات ديالي يعجبوكم وتجربوهم، وإلا جربتوهم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله، السلام عليكم.